الناس اللي يشوفوني نحبهم يتمناو واللي يبنيوا لي، يصبوا لي حتى الدار ويدخلوا لي الضو لولادي. هذيك امنيتي الوحيد، يدخلوا لي الضو لولادي، يصبوا لي الدار، هذيك امنيتي الوحيد. ولادي نحبهم يفرحوا على الاخر، يفرحوا بالضو. ولادي من تخلقوا ما شافوش الضو، يعني تعبنا، نحن تعبنا، ولادي تعب. امنيتهم الوحيد يقدوا لي، يعملوا لي، يجوني يصبوا لي الدار ويمشيوا على ارواحهم. هكاك امنيتي الوحيدة، هذيك هي امنيتي الوحيدة. الاخرين يلقاو باش يقراو، نحبهم يفرحوا كما يفرحوا الصغار الاخرين. ولادي راهم حاسين، بنتي الكبيرة حاسه، تقول يا ماما هام يجوا يتحدثوا على المسلسلات، نقول لها لا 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 ماما نحبك تقرا، تقول لي وذا، نقول لها طويل. راني عملت نعمل حاجة، راجلي ما نقولوش، ولادي نقول ماني هزيت بنت اختاري نتاع بشير للشيخ لليوم الصباح. قلت لها ماما كيفاش عملت في الضوء؟ قلت لها ماما والله مازال ما قال لي شيء، قال لي حتى نتلموا في اجنه ولا شيء.